تعالى العلم والأخلاق إذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبتا إلى ما فيه حظك لو عقلتا إلى عين تكون به إماما مطاعا إن هيت وإن أمرتا ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك السبيل إذا ضللتا وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريتا ينالك لفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبتا هو العطب المهند ليس ينبو تصيب به مقاتل من أردتا وكنز لا تخاف عليه للصن خفيف الحمل يوجد حيث كنتا يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إبه كفا شدتا فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهتا ولم يشغلك عنه هوا مطاع ولا دنيا بزخر فيها فتنتا ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا خدر بزينتها كلفتا فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت ولا شربتا فواغبه وخذ بالجد فيه فإن أعطاكه الله تفعتا وإن أعطيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد علمتا فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمتا فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأستا وأفضل ثوبك الإحسان لكن نرى ثوب الإساءة قد لبستا إذا ما لم يفدك العلم خيرا فخير منه أن لو قد جهلتا وإن ألقاك فهمك في مهاوم فليتك ثم ليتك ما فهمتا ستجني من ثمار العجز جهلا وتصوم في العيون إذا كبرتا وتفقد إن جهلت وأنت باق وتوجد إن علمت ولو فقدتا وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملتا وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعتا فسوف تعب من ندم عليها وما تغني الندامة إن ندمتا إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا فراجعها ودع عنك المرينا فما بالبطئ تدرك ما طلبتا ولا تختل بمالك ولها عنه فليس المال إلا ما علمتا وليس لجاهل في الناس مغن ولو ملك العراق له تأتا سينطق عنك علمك في ملائن ويكتب عنك يوما إن كتبتا وما يغنيك تشييد المباني إذا بالجهل نفسك قد هدمتا جعلت المال فوق العلم جهلا لعمرك في القضية ما عدلتا وبينهما بنص الوحي بون ستعلمه إذا طاها قرأتا لإن رفع الغني لواء مال لأنت لواء علمك قد رفعتا لإن جلس الغني على الحشايا لأنت على الكواكب قد جلستا وإن ركب الجياد مسومات لأنت مناهج التقوى ركبتا ومهما افتض أبكار الغواني فكن بكر من الحكم افتضبتا وليس يضرك الإقتار شيئا إذا ما أنت ربك قد عرفتا فماذا عنده لك من جميل إذا بفناء طاعته أنختا فقابل بالقبول لنصح قولي فإن أعرفت عنه فقد فسرتا وإن راعيته قولا وفعلا وتاجرت الإله به ربحتا فليست هذه الدنيا بشيء تسوءك حقبة وتسر وقتا وغايتها إذا فكرت فيها كفيئك أو كحلمك إذ حلمتا سجنت بها وأنت لها محب فكيف تحب ما فيه سجنتا وتطعمك الطعام وعنقليب ستطعم منك ما فيها طعمتا وتعرى إن لبست لها ثيابا وتكسى إن ملابسها خلعتا وتشهد كل يوم دفن خل كأنك لا تراد لما شهدتا ولم تخلق لتعمرها ولكن لتعبرها فجد لما خلقتا وإن هدمت فزدها أنت هدما وحصن أمر دينك ما استطعتا ولا تحزن على ما فات منها إذا ما أنت في أخرى كبزتا فليس بنافع ما نلت منها من الفاني إذا الباقي حرمتا ولا تضحك مع السفهاء يوما فإنك سوف تبكي إن ضحكتا ومن لك بالسرور وأنت رهن وما تدري أتفدى أم ظللتا وسل من ربك التوفيق فيها وأخلص في السؤال إذا سألتا ونادي إذا سجدت له اعترافا بما ناداه ذنه إذ نبتا ولازم بابه قرعا عساه سيفتح بابه لك إن قرعتا وأكثر ذكره في الأرض دأبا لتذكر في السماء إذا ذكرتا ولا تقل الصبا فيه امتهال وفكر كم صغير قد دفنتا وقل يا ناصحي بل أنت أولى بنصحك لو بعقلك قد نظرتا تقطعني على التفريط لوما وبالتفريط دهرك قد قطعتا وفي صغري تخوفني المنايا وما تدري بحالك حيث شختا وكنت مع الصبا أهدا سبيلا فما لك بعد شيبك قد نكفتا وها أنا لم أخذ بحر الخطايا كما قد خضته حتى غرقتا ولم أشرب حميا أم ذفر وأنت شربتها حتى سكرتا ولم أنشأ بعصر فيه نفع وأنت نشأت فيه ومن تفعتا ولم أحلل بواد فيه ظلم وأنت حللت فيه وانتهكتا لقد صاحبت أعلاما كبارا ولم أركقت ديت بمن صحبتا ونادىك الكتاب فلم تجبه ونبهك المشيب فمن تبهتا ويقبح بالفتا فعل التصابي وأقبح منه شيخ قد تفتا ونفسك ذم لا تذمم سواها لعيب فهي أجدر من ذممتا وأنت أحق بالتفنيد مني ولو كنت اللبي بلما نطقتا فلو بكت الدماعينك خوفا لذنبك لم أقل لك قد أمنتا وملك بالأمان وأنت عبد أمرت فما اتمرت ولا أطعتا فقلت من الذنوب ولست تخشى لجهلك أن تخف إذا وزنتا وتشفق للمصر على المعاصي وترحمه ونفسك ما رحمتا رجعت القهطرى وخبطت عشوا لعمرك لو وصلت لما رجعتا ولو آفيت ربك دون ذنب ونوقشت الحساب إذا هلكتا ولم يظلمك في عمل ولكن عسير أن تقوم بما حملتا ولو قد جئت يوم الحشر فردا وأبصرت المنازل فيه شتا لأعظمت الندامة فيه لهفا على ما في حياتك قد أضعتا تفر من الهجير وتتقيه فهلا من جهنم قد فررتا ولست تطيق أهونها عذابا ولو كنت الحديد بها لذبتا ولا تنكر فإن الأمر جد وليس كما حسبت ولا ظنمتا أبا بكر كشفت أقل عيبي وأكثره ومعظمه سترتا فقل ما شئت فيه من المخازي وضاعفها فإنك قد صدقتا ومهما عبت لي فلفرط علمي بباطنه كأنك قد مدحتا فلا ترضي معاهب فهي عار عظيم يورث المحبوب مقتا ويهوي بالوجيه من الثريا ويبدله مكان الفوق تحتا كما الطاعات تبدنك الدراري وتجعلك القريب وإن بعدتا وتنشر عنك في الدنيا جميلا وتلقى البر فيها حيث شئتا وتمشي في مناكبها عزيزا وتجني الحمد فيما قد غرستا وأنت الآن لم تعرف بعيب ولا دمست توبك مذنشأتا ولا سابقت في ميدان زور ولا أوضعت فيه ولا خذبتا فإن لم تنأ عنه نشبت فيه ومن لك بالخلاص إذا نشبتا تدنس ما تطهر منك حتى كأنك قبل ذلك ما طهرتا وصرت أسير ذنبك في وثاق وكيف لك الفكاك وقد أسرتا فخف أبناء جنسك واخش منهم كما تخشى الضراغم والسبنتا وخالقهم وزايلهم حذارا وكن كالسامري إذا لمستا وإن جهلوا عليك فقل سلام لعلك سوف تسلم إن فعلتا ومن لك بالسلامة في زمان تنال العسم إلا إن عصمتا ولا تلبث بحي فيه ضيم يميت القلب إلا إن كبلتا وغرب فاتغرب فيه خير وشرق إن بريقك قد شرقتا فليس الزهد في الدنيا خمولا لأنت بها الأمير إذا زهدتا ولو فوق الأمير تكون فيها سهوا وارتفاعا كنت أنتا وإن فارقتها وخرجت منها إلى دار السلام فقد سلمتا وإن أكرمتها ونظرت فيها لإكرام فنفسك قد أهنتا جمعت لك النصائح فامتثلها حياتك فهي أفضل من تثلتا وطولت العتاب وزدت فيه لأنك في البطالة قد أطلتا ولا يغررك تقصيري وسهوي وخذ بوصيتي لك إن رشدتا وقد أردفتها تسعا حسانا وكانت قبل ذا مئة وستا وصل على تمام رصي ربي وعطاته الكريمة ما ذكرتا ترجمة نانسي قنقر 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 ترجمة نانسي قنقر